السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا فورس برايمري؟ النهاردة ان شاء الله هنحل اسئلة concept 1.2 page 46 في المعاصر. اول حاجة عندي exercise on lesson 1. اول حاجة هنحل choose the correct answer. اختار الاجابة الصح. The sensory organs of a dolphin help it do all of the following except. يعني الأعضاء الحسية في الدولفين اللي هي مسؤولة عن الإحساس، يعني بتساعد الدولفين إن هو يعمل كل الحاجات اللي جاية دي ما عدا إيه؟ except يعني ما عدا، نكتب فوقيها كده ما عدا. surviving إن هو يبقى حي. searching for food يبحث عن الأكل. searching for water يبحث عن أو يعني يبحث في المية. protecting itself under water يحمي نفسه من الأعداء تحت المية. طبعا الحاجة الوحيدة اللي هو ما بيعملهاش ان هو searching for water، هو مش هيبحث عن المية، هو أصلا عايش في المية، يبقى نعمل underline على C، يبقى 1C. طيب تعالوا نشوف number 2. To describe the delicious taste of a piece of chocolate we should use the sense of. عشان ان انا اوصف describe يعني اوصف الطعم اللذيذ بتاع قطعة من الشوكولاتة، لازم ان انا استخدم sense of ايه؟ sight, smell, taste, touch. طبعا كلنا عارفين بدل فيها اكل يبقى taste. يبقى number 2C. طيب to describe the color of your school bag to your friend you should use the sense of. يعني عشان أوصف اللون بتاع شنطة المدرسة لأصحابي، خلاص المفروض إن أنا أستخدم sense of what؟ sense of yes, sight, smell, touch ولا taste؟ طبعا sight النظر sight. Number 4. Which of the following senses we use during watching a film on the TV? أنهي من السنسز الحواس اللي أنا عندي دلوقتي هستخدمها عشان أتفرج على فيلم في التلفزيون؟ sight and taste, sight and smell, hearing and touch, sight and hearing. طبعا number 4 sight and hearing، بستخدم حاسة النظر وحاسة السمع. طيب number 5. The 5 senses of humans include. ايه هما ال 5 senses اللي هو الحواس الخمسة؟ sight, hearing, touch, smell and movement. طبعا movement لا، هنا كمان في movement يبقى wrong، هنا في movement يبقى wrong. sight, hearing, taste, smell and touch. أيوة yes number D يبقى 5D. number 6. To know if a cup of water is hot or cold we need to use the sense of. عشان أعرف to know عشان تتعرف يعني إذا كان عندي كوباية من المية تبقى سخنة ولا باردة، لازم استخدم انهي حاسة؟ sight, hearing, smell, touch. طبعا كلنا عارفين ان هي هتبقى ايه؟ touch. يبقى number 6 touch. طيب we can distinguish between water and milk through. يعني احنا ممكن نفرق distinguish يعني نفرق بين المية واللبن عن طريق ايه؟ taste and hearing, sight and hearing, smell and hearing, taste and sight. حبايبي الحلوين هيختاروا ايه؟ ايوه 7 هتبقى دي taste وsight، اللي انا ادوقهم وان انا اشوف شكلهم النظر. يعني الووتر بتبقى لونها شفافة لكن الملك بيبقى لونه ابيض. طيب نيجي للبيج 47. بصوا كده معايا. if
one of the beakers A and B contains sugar and other contains salt. We can distinguish between them through the sense of. هنا بيقول لي عندي two beakers، يعني عندي البيكرز دي واحدة فيها water وسولت وواحدة فيها water وشوجر. ماشي، بس أنا مش عارفة مين فيهم اللي فيها الشوجر ومين فيهم اللي فيها السولت. طب أنا أفرق باستخدام إيه؟ أنهي sense of فيهم؟ smell، taste، touch، hearing. سمع حبايبي كلهم بيقولوا إيه؟ هندوقها. طب هندوقها تبقى استخدم إيه؟ أيوة taste number B. taste number B. very good. طيب بعد كده عندي both right and wrong. both right and wrong. okay. number 1. A human can identify music through ears because it is the organ of sight. الإنسان ممكن إن هو يتعرف على الميوزك باستخدام الأذن لأنها تعتبر عضو النظر. هل الإيرز هي السايت؟ طبعا wrong. الإيرز هي الهيرينج. يبقى أنا كده لو عايزة أصحح هشيل كلمة سايت واكتب بدلها إيه؟ hearing. يبقى number 1 wrong. number 1 wrong. number 2. The Egyptian mongoose can communicate with its species by making sounds. by making sound. طبعا right. احنا قلنا ان هو بيعمل اصوات علشان ينادوا على بعض او يتعرفوا على اماكن ايه بعض. number 3. The sense of hearing of dolphins is stronger than that of human. بيقول لي هنا ان حاسة السمع عند الدولفين بتبقى اقوى. stronger يعني اقوى. stronger يعني اقوى من الانسان. فعلا يبقى دي right. number 3 right. صح. We use our sense of smell to identify the color of a flower. اوكي، احنا بنستخدم الحاسة بتاعة الشم علشان نعرف اللون color of a flower. طبعا هتبقى ايه؟ wrong. تبقى wrong. احنا نستخدم حاسة الايه؟ السنس of sight. اوكي، استخدم السايت عشان اعرف اللون. طيب number 5. Skin helps human distinguish between the taste of different types of food through the sense of touch. الجلد بيساعد، skin يعني الجلد، بيساعد الإنسان إن هو يفرق distinguish يعني يفرق ما بين taste of different types، طعم أنواع المختلفة بتاعة الفود عن طريق sense of touch. هل ده صح؟ طبعا ايه علاقة السكن بالتيست بالتاتش؟ طبعا الجملة كلها ايه؟ wrong. طيب number 6. A chameleon is one of the reptiles that use the tongue to taste food. الكاميليون بتعتبر واحدة من الريبتايلز. طبعا هي واحدة فعلا من الريبتايلز الزواحف، يعني انها بتستخدم اللسان عشان تتذوق الطعام. It's right. لان احنا قلنا ان هي بتطلع لسانها كده قبل كده في الدروس اللي فاتت وتصطاد البريز بتاعتها. يبقى number 6 right. number 7. The sense of smell is super in all animals. حاسة الشم بتبقى super يعني قوية جدا في كل الانيمالز. طبعا wrong، لان احنا قلنا كل animals بيبقى عنده السنس بتاعه. يبقى دي wrong، مش في كل الانيمالز. نيجي بعد كده في scientific term. يعني ايه scientific term؟ يعني هو هيقول لي هيكلم جملة وانا هقول اسم الجملة ديت ايه او اسم الحاجة اللي هو بيسأل عنها ايه. يعني بصوا كده معايا. A property related to the bouncing back of sound to the dolphin when the sound waves hit objects underwater. خلاص. طبعا الحاجات دي انا كنت بقول لكم underline عليها واحنا بنشرح الدرس في الفيديو اللي فات. هنا بيقول لي property يعني صفة او خاصية
من خاصية رجوع bouncing back، يعني رجوع أو انعكاس الساوند الصوت بتاع الدولفين لما الصوت بيخبط hit، يعني بيخبط في حاجة object في أي جسم موجود في المية. كنا دي سميناها ايه؟ مين شاطر يقول؟ كنت عمالة أقول حط underline عليها. أيوة، اسمها ايه؟ echolocation. echolocation. نقول تاني كده echolocation. يبقى دي الإجابة بتاعتي. طيب number 2. The organ used to differentiate between different colors. ايه هو العضو اللي بنستخدمه؟ عضو يعني جزء في جسمي بستخدمه عشان افرق ما بين الايه الكالرز وبعضها، الالوان وبعضها. طبعا سهله جدا. eyes. برافو، eyes العيون. number 3. the organ used to differentiate between different types of food. ايه هو العضو اللي في جسمي اللي بستخدمه عشان افرق ما بين انواع الاكل المختلفه؟ طبعا tongue اللسان. number 4. the organ used to differentiate between different sense. مين؟ النوز، الروائح، النوز. the sense used to differentiate between smooth and rough surface. الحاسة هنا بقى، مش العضو، هنا الحاسة اللي بستخدمها علشان أفرق ما بين السموث يعني الناعم والرف خشن surface، الأسطح الناعمة والأسطح الخشنة. رف يعني خشن، سموث يعني ناعم. طبعا هتبقى ايه؟ حاسة ايه؟ أيوة touch. يبقى number 5 touch. طيب نيجي هنا بقى بعد كده. complete. أكمل. The owl uses the senses of what and what in hunting prey at night, while the dog uses the senses of what and what in guarding. تعالوا كده نشوف الأول كان عندها السنس of ايه وفي ايه قويين جدا. أيوة، sight والhearing. sight hearing النظر والسمع. while the dog uses the senses of what. الدوج بقى بيستخدم senses of ايه؟ ايوه، smell and hearing. برضو smell and hearing بيستخدموا الحاسة دي للايه؟ السمع والايه؟ السمell، الشم. number 2. a human can pay attention to an alarm bell in case of danger through the sense of. بدم alarm هنا بيقول لي الهيومن ممكن ان هو ياخد باله من الجرس في حالة الدينجر باستخدام السنس اوف ايه؟ طبعا alarm يبقى انا بسمعه، يبقى hearing. number 3. a human can recognize picture in a gallery by what sensory organs. الهيومن لو هو في جاليري بيتفرج على الصور ممكن ان هو يفرق ما بينهم او يتعرف على البيكتشرز الصور باستخدام انهي اورجنز. هنا بقى مش عايز مش عايز السنس ذات نفسه، هو عايز الاورجنز بتاعه، الايز. تمام. طيب dolphins have sharp sense of what, which used to locate living organisms underwater through the A property. dolphins. أيوة، الدولفينز عنده sharp sense of hearing. اوكي، فده بيديله حاجة تحت المية بنسميها ايه؟ echo location. ريبيت افتر مي. echo location property دي مهمة جدا. طيب we can identify the scent of flowers in spring using the organ of. يعني ممكن ان انا اتعرف على رائحة
الزهور في الربيع باستخدام أنهي organ؟ nose. برافو. 6. A human can feel the hotness of a cup of coffee by using the sense of what? While he can distinguish the taste of coffee by using the organ of what? خلي بالي لما يجي يقول لي sense ولما يجي يقول لي organ. sense يبقى عايز الحاسة ذات نفسها. organs يبقى عايز العضو أو الجزء اللي في جسمي المسؤول عن الموضوع ده. يبقى هنا الكافي الهوتنس أو الكولدنس بستخدم أنهي sense؟ touch. نكتب كده touch. لكن عشان أعرف التيست بستخدم أنهي organ tongue. أوكي كده خلصنا complete. نيجي بعد كده عندي في correct is underline words، يعني أصحح الكلمة اللي معمول تحتها خط. الكلمة دي بتبقى wrong وعايزين نصححها. أول حاجة هنا عندي the dog has sharp senses of smell and touch. طبعا touch هنا غلط، يبقى بدل touch هكتب أيوة الدوج بيبقى عنده hearing. طيب يبقى نكتب كلنا hearing بدل touch. number 2 the weakest sense in dolphins is hearing. weakest يعني أضعف. هنا بيقول لي أضعف إحساس عند أو أضعف حاسة عند الدولفين هو السمع. طبعا هي مش أضعف حاجة، هي sharpest يعني أقوى. sharpest. أوكي. number 3 feeling cold when holding an ice cup depends on the sense of sight. طبعا مادام مسكت حاجة يبقى sense of touch. يبقى نمسح كلمة sight ونكتب بدلها touch. number 4 the fox uses its tail and ears to run away when it sees or hears its enemies. بيستخدم الفوكس التيل بتاعه. ينفع يستخدم التيل عشان لا هو بيستخدم قلنا الايز، بيشوف البريز بتاعته او بيشوف الانيميز بتاعته ويسمعهم، يبقى بيستخدم هنا الايز. The dog uses its eyes to identify its owner's scent. The dog uses its eyes to identify its owner scent. هنا طبعا الدوج هيستخدم النوز. هيستخدم النوز. نيجي بقى هنا give reason. The Egyptian mongoose make sounds. يعني بيعمل صوت ليه؟ ليه بقى؟ أيوة to spread information, to move from one place to another, searching for food. يعني هو بيعمل كده عشان يبعت معلومات لبقية أصحابه إن هو لازم يمشوا من مكان للتاني علشان يبحثوا عن الأكل. أوكي؟ طيب Owls can hunt during the night. ليه هي بتقدر إن هي تصطاد بالليل؟ ليه؟ عشان عندها هقول كده عشان هي عندها الهيرنج بيبقى قوي جدا، والسايت البصر بيبقى بتاعها قوي جدا. يبقى اقول كده because they have extraordinary senses of hearing and sight. Because they have extraordinary senses of hearing and sight. إن هي عندها
إحساس قوي جدا، أو حاسة النظر وحاسة السمع عندها قوي جدا، فممكن إن هي إيه hunt in the dark. طيب number 3 dogs are used in guarding. ليه الدوجز بيستخدموه في الحراسة؟ أقول إيه because dogs have very sharp senses of hearing and smell. نقول تاني كده because dogs have very sharp senses of hearing and smell. إن هو عنده حاسة حادة وقوية جدا من الهيرينج والسمell. طيب بعد كده الدولفين can hear all kinds of sound. ليه الدولفين بيقدر ان هو يسمع كل انواع الاصوات؟ هو في انواع من الساوندز بس انتوا طبعا لسه ما خدتوهاش، ان شاء الله بعد كده هتبقوا تاخدوها. فالدولفين بيقدر ان هو يسمعها كلها. ليه؟ ايوه انا سامعه ناس بتقول ان هي الدولفين عنده super sense of hearing. يبقى اكتب كده because dolphins have super sense of hearing. تمام. Number 7 what happens when the sound waves produced by a dolphin hit an object underwater. ايه اللي هيحصل لما الساوندز بتاعت الدولفين بتخبط في object يعني جسم solid كده تحت المية؟ بيحصل ايه؟ بيحصل ان الساوند bounce back يعني بيرجع تاني to the dolphin and the dolphin can locate the objects underwater. ده باختصار. هقولها تاني، هقول ان الساوند waves bounce back to the dolphin اوكي as echo. بيرجع للدولفين تاني على هيئة صدى صوت. so dolphin locate the object underwater. بيقدر ان هو يحدد الجسم تحت المية. طيب بعد كده هو بيقول لي ايه بقى؟ arrange the following steps to illustrate how dolphins use their sharp hearing to catch prey. عايزين نرتب الخطوات دي علشان نعرف ازاي الدولفينز بيقدر ان هو يصطاد الفريسة بتاعته. اول حاجة بيعملها ايه؟ The sound produced by dolphin is transmitted in the form of waves called sound waves. يبقى دي أول حاجة، إن هو الدولفين produced حط underline تحتها كده، إن هي بينتج أصوات. الأصوات دي transmit يعني بتنتقل على هيئة sound waves. بعد كده the sound يبقى دي number 1، آخر واحدة دي نحط عليها 1. أوكي. بعد كده the sound waves travel and hit bodies then bounce back to the dolphin in the form of echo. دي number 2، إن sound waves ترجع تاني بعد ما تخبط في الأجسام اللي قدامها وترجع تاني على هيئة echo. number 3 the echo helps the dolphin locate its prey. دي number 3، إن الإيكو ده بيساعد الدولفين إن هو يصطاد أو يحدد مكان البريز بتاعته. أوكي. نبدأ بقى في page 49. نيجي هنا بقى page 49. عندي هنعمل هنا بيقول لي the sense. هكتب هنا نوع السنس، نوع الحاسة اللي عندي، وهكتب هنا السنسوري اورجن المسؤول عليه، العضو اللي مسؤول عنه، يعني زي السايت. اوكي. مين المسؤول عنه؟ ايوه سامعاكم شاطرين. ايز، برافو. طب هنا سكن، السكن ده مسؤول عن انهي سنس، انهي حاسة؟ يس، تاتش، برافو، يبقى نكتب هنا تاتش. نمبر 3 hearing، السمع. ears، برافو شاطرين. طيب
نمبر 4 ها مين شاطر هيقول؟ ها مين التانج يبقى ايه؟ تيست. برافو. 5 السميل، مين المسؤول عن السميل؟ برافو عليكم يا سنة رابعة. نوز. نوز. شاطرين. طيب نيجي هنا بقى بيقول لي ايه؟ look at the following photos then choose the correct answer. ان انا هنا هبص على الصور اللي عندي وهختار الايه الاجابه الصح. عندي animal 1 ده animal 2. بيقول لي ايه؟ the sharpest senses that animal 1 has are. اقوى حاسه عند animal 1 ايه هي؟ ها انا سامعه ناس بتحل. ايوه نمبر بي smell and hearing. smell and hearing لان الدوج بيبقى عنده السميل والهيرنج ايه قويين جدا. طيب animal 1 اللي هو الدوج uses one of both of these senses in touch. okay in each of the following situations except. in animal 1 بيبقى عنده اللي هو الدوج عنده كل الحواس ديت وبيستخدمها في كل الحاجات دي ما عدا ايه؟ except يعني ما عدا identifying friends, identifying food, identifying strangers, tasting food. ان هو taste food هو ما بيستخدمش الحاجات دي في التذوق على الاكل. اوكي بعد كده number 3 the sharpest sense that animals 2 has is. animal 2 اللي هو كان مين؟ الدولفين. الدولفين كان عنده ايه بقى قوي جدا؟ ايوه كلنا بنقول ايه؟ hearing. يبقى number 3A hearing. طيب نيجي بعد كده last questions. ها number 4 animal 2 اللي هو الدولفين uses its super sense in each of the following situations except. بيستخدم الحاسة القوية اللي عنده في كل السيتويشنز دي يعني المواقف دي ما عدا ايه؟ تعالوا كده الأول نقراهم كلهم. number A locating objects underwater. number B avoiding danger. number C detecting sense of living organisms underwater. number D locating praise underwater. طبعا هو بيعمل كل الحاجات دي ما عدا ان هو بيشم الروائح بتاعة living organism تحت المية اللي هي number C. يبقى number C هي الانسر بتاعتي. اوكي number C. طيب كده حبايبي احنا انتهينا من حل اسئلة lesson 1 في concept 1.2. اوكي اتمنى يا رب تكونوا فهمتوا معايا الاسئلة، ولو في اي حاجة مش واضحة ابعتولي في الكومنتس، ويا ريت في نهاية الفيديو كلنا كده ايوه محدش يمشي ويسيب الفيديو كده من غير ما يعمل ايه؟ لايك. خلاص ولو هو مش مشترك معايا في القناة يعمل ايه؟ سبسكرايب. ويا ريت ننشر الفيديوز ديت على قد ما نقدر عشان الكل يستفيد منها. واستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.